وهذه هي الوصفة السحرية اللي غادي تهنيكم من السعال ومن الزكام في هذا البرد، واللي صراحة الله عشنا بها مع جداواتنا ومع الأمهات ديالنا. كاين اللي ما تعرفش هذا الحساء هذا، أنا كنتمنى أنكم تجربوه. صحي 100% بطريقة مختلفة، غادي يعجبكم ومفيد بزاف لصحة وليداتكم في هذا البرد، وكيتعتبر من الحساء يعني اللي عشنا مع جداواتنا به في الزمن الجميل. فأجيو تشوفوا معايا الطريقة والمقادير. اذا كيف ما كتلاحظوا معايا عندي هنا واحد الزليفه ديال المحمصه، حنا كنقولها في المغرب المحمصه. بالنسبه للدول العربيه هذه نوع من العجائن، ممكن ديروا هذا النوع هذا، ممكن ديروا البلبوله، يعني عندكم الاختيار. هي عاده كتصاوب بهذا الشكل هكا. تندير هنا واحد لتر ديال الماء في الزلافه ديال المحمصه. فصدقوني هاد الوصفه كتجي رائعه وكتجي لذيذه وصحيه. هنا كتشوفوا واحد الكميه ديال الثومه، كل ما درتوا الثومه كثيره فيها كتجي بنينه. هنا كنديروا واحد نص معلقه ديال الكمون، هنا راس معلقه ديال الفلفل الاسود، شويه ديال الملحه على حسب الذوق، كذلك تندير راس معلقه ديال السكينجبير. هنا هذا هو السر ديال هاد الحساء، هو هاد فليو، هذا هو اللي تيعطيها واحد المذاق رائع، وهو سخون وهو مناسب بزاف لهاد الفتره ديال البرد. وما كنساوش واحد المعلقه كبيره ديال زيت البلديه او زيت الزيتون. صافي هادو هما المقادير وهادو هما المكونات ساهله. اذا غادي نخلطوها كيف ما كتشوفوا، وغادي نديرها دابا على النار تطبخ مزيان. إذن هانتوما كتشوفوها هي دابا مازال تطيب، يعني تنطيبوها كيف ما تنطيبوا لي بات ديالنا عاديين. فكيف ما قلت لكم تجيب هذا الشكل يعني لذيذه، وهذا هو الاصل فيها. او ممكن تخدموا البلبوله ديال الشعير. اذا بعد ما طابت لينا هذه هي لاصوب ديالنا، او هذا الحساء الصحي الرائحه ما نعاود لكمش، بفليو وبالثومه، كتجي واحد البنه وكذلك مواتيه بزاف لهذا الفصل ديال البرد. وكذلك عندها فائده صحيه مهمه، انها كتعالج المشاكل ديال السعال والمشاكل ديال الزكام. فإلا بغيتوا زعما تجربوها، انكم تجربوها وتعطيوها هكا لوليداتكم وبصحتكم وراحتكم. والى فيديو اخر بحول الله.